كاين جموح متى نقولوا انه بدايه السعال عند الاطفال والرضع يقدر يكون ديبيو دازم ولا بدايه مرض الربو. نعم. يعني هنا كما قلت لك يدخلوا فيه الوصفات وين يعني تو ريكورونت معناتها تعاود تولي بزاف، ماشي السعال الحاد اللي اقل من 4 اسابيع. السعال مثلا اللي يتاثر بزاف بالمؤثرات الحساسيه، نحكيو مثلا على التغيرات المفاجئه للطقس، نحكيو على لو طابا يعني لا سيجارات، على الغبار، على الفيروسات. الطفل تشوفيه رضيع يسعل بزاف، صديق شاك فوا يجيه ان فيروس يهبط له لصدره اوتوماتيكمون تحكموا يعني ما نقولوش غير ضربوا الريح وخلاص، لا نزيد نحوس حاجات اخرى. بيان سور درك مرض خطره زوج معليش بصح يوصل لا تخوازيام فوا نحكيو على الرضيع. هنا نبداو نحكيو على لازم دو نوريسون، يعني نحوسوا على الربو عند الطفل الرضيع. يعني الربو كاين اشكال وانواع، هنا من بينها لازم دو نوريسون، يعني الربو عند الطفل الرضيع لاقل من عامين. يدير اون بروميير برونكوليت معناتها التهاب القصيبات الهوائيه، يدير اون دوزيام. الدراسات دوكا تقول ابارتيغ دو لا دوزيام كريز نبداو نحكيو على الحساسيه. يعني هنا ماشي اي فيروس نورمالمون يحكم المجاري التنفسيه العلويه يلحق للقصبات الهوائيه ويدير مشكل. في الحساسيه تاع يعني لازم ولا كما حنا نقولوا الربو التحسسي اللي عند الطفل الرضيع اقل من عامين، هنا السبب الرئيسي هو التهاب القصبات الهوائيه، يخليو القصبات الهوائيه بزاف فراجيل، يعني يتاثروا بزاف بكل ما هو عامل بيئي ولا تغيرات الطقس ولا دونك اي حاجه حتاثر عليه. هذا السعال المتكرر يعني لازم يخلينا نحوسوا على الحساسيه. كي نبداو نحكيو على الاسباب الاكثر شيوعا في السعال، عندنا مثلا التهاب المجاري التنفسيه العلويه وسورتو انسداد الانف ولا سيلان الانف اللي يمدوا لنا حتى 50% تاع اسباب السعال. السبب الثاني اللي يكون اكثر شيوعا هو الحساسيه عند الاطفال اللي تبدا من الاشهر الاولى. لازم نعرفوا بلي الحساسيه هي استعداد وراثي، يعني عندهم قابليه ولا استعداد وراثي باش يتحسسوا، ونزيدوا العوامل البيئيه هذه تخلي الطفل يقدر يسعل من الاشهر الاولى تاعو.